عندي زرعات ذابلات او ما يعني ما به الروح، حلوة، بسرعة تكبر ويوردن. هذا الموز هو قشر الموز، بس انا عندي موزات ذابلات فقلت خلنا ننقعهن. تنقعينهن لازم ليلة كاملة، تنقعين بالبلكونة، بالحديقة، بالبيت. أنا متعودة أنقعهن بالحديقة، بس البارحة كان الجو حار قلت، واليوم الصبح الجو حار فمو زين يمكن، فخليتهن بالبيت. وهسه راح انطي الزرعاتي من عندي. هذا يجنن، مجربته، مو هاي مو اول مرة. اذا عندك القشر هو مال الموز، بس انا الموز هذا اني عندي ذابلات ما حد كلاهن، فايش قلت استفاد من عندهن زرعاتي. ذني اي نوع زرع، مو الا ذني، انا ذني عندي ذابلات ما بيها الروح، فكل فترة خليلهن اي زرع عندك، اي نوعية زرع. هذا بالبوتاسيوم، بوتاسيوم بوتاسيوم باتسيوم، نسيت الكلمة والله. هذا بالفيتامينات، هواي بيه فيتامينات والله، كل شي يساعد الزرع. فهاي هي وذيك هي.